يشهد الله أنه يعز علي ويكدرني السفر، وأذكر وجهك باكيا يا أمي. لا قدر الله خاطرك يا بني، رضيت عنك ولدا صالحا وفتى ذا خلق ورجلا بارا بوالدي. لا مدد بعد الله ورسوله إلا هذا الكلام، يريحني يا أمي ويهون علي وحشة السفر. ترسل في خبر وصولك أول قافلة؟ لن نعود للحزن، هذا أبي قد أتى. اشترك في الباقات الشهرية والسنوية بإعلانات وبدون إعلانات، وما تفوتش عرض رمضان على الاشتراكات السنوية.